Merci beaucoup pour l'invitation, ça me fait vraiment un plaisir d'être là. Maria, une simple fille, j'habite à Ain Defla, j'ai 25 ans. أنا أستاذة لغة فرنسية. Je fais de la photographie aussi et je fais de la natation, je suis guitariste. Voilà, bon, هاد la compétition كانت en ligne، كانت عبر عدة مراحل. المرحلة الأولى كانوا les jurys هما اللي خيروا المترشحات. كانوا من دول شمال افريقيا اللي هي المغرب، تونس، مصر، ليبيا، كانوا بزاف متسابقات. Et après جزنا لمرحله التصويت. التصويت كان عبر مواقع التواصل الاجتماعي. J'ai fait des stories, j'ai parlé avec mes abonnés، قلت لهم فوتيو عليا et ما خيبونيش، فوتاو عليا et وربحت. Voilà، كانت l'idée تاع le public ديالي، كانوا sur Instagram يقولوا لي علاش ما تشاركيش في les compétitions تاع les Miss et tout. كنت حابه نشارك في Miss Algérie, mais à chaque fois كانوا le délai كان toujours يجوزني. La vérité نشوف روحي normale، انسانه عاديه، زعما jamais نشوف روحي une belle fille. Déjà جمالي جمال نسبي عادي، كل انسانه فينا عندها جمال. Non, pas du tout. هو الجمال كل واحد كيفاش يشوف الجمال. Peut-être انت انسانه تشوفيها شابه، انا ما تعجبنيش. C'est pour ça نلقاو هذا التناقض في les commentaires على les Miss. الجمال ليس بمعيار، يشوفوا الثقافه، يشوفوا المستوى الدراسي. Déjà يهضروا معاك en ligne هكذا بلا cam، يمدوا لك اسئله تجاوبي عليهم، يسقسوك على المستوى الثقافي تاعك، على même المستوى الدراسي، est-ce que تخدمي ولا لا لا، est-ce que انت داخله في domaine تاع tournage et tout، est-ce que راح تخدمي على هذا اللقب، يعني ما راحش تحبسي. Bon, اذا par exemple انا حنكبر، bien sûr ما راحش نقعد هكذا صغيره. Concernant les rides، بالك نكبر يولي فيا بزاف des rides ولا بالك ندير botox, oui, mais c'est tout. Mais باش ندير filler ولا non. Déjà دوكا كاني قدامك طبيعيه 100%، ماني دايره ni botox ni filler ni rien du tout. Bien sûr, déjà كي نخدم انا استاذه، ما نديرش ماكياج كي نروح نخدم، ندير des lunettes، نلبس حاجه présentable bien sûr ونروح نخدم. ما كانش اللي كان على بالو، même les enseignantes اللي كانوا معايا، bon نوجه لهم تحيه باش ما يزعفوش. Bon, ما كانش على بالهم و même les élèves. علاش؟ Parce que انا فاصله بين الجانب العملي والجانب الفني، كل حاجه نمد لها حقها. Par exemple كي نكون نقري ولا ما كان والو، ما كان ni خدمه ni tournage ni rien du tout, et surtout في la période تاع les examens, choqués vraiment. قالوا لي ما كانش على بالنا بلي داخله في هاد ال domaine و vraiment tu mérites et bonne continuation. الحق دعموني بزاف. نميل بزاف للتمثيل. علاش؟ لانه ملي كنت صغيره نحب نمثل، نحب كي نشوف une scène في la télévision نعاودها، toujours نعاودها في الدار، نلقى راحتي في التمثيل ونلقى روحي بلي نبدع في التمثيل. في عروض الازياء انا je préfère تكون زي تقليدي خير باش ندافعوا على الموروث الثقافي تاعنا. التعليقات اللي vraiment ياثروا فيا هما التعليقات اللي تمس شخصيتك وخاصه الخلق تاعك، يعني انسان يقول لك شو كيش دايره، شو كيش عامله، لانه علاش؟ ربي هو اللي خلقك، donc هو كي يكريتيكيك راه يكريتيكي في الخلقه ديالك. حاشا لله، ربي toujours يعني كل واحد واش مدلو. اذا انا عندي جمال نسبي ولا يعني هذه الحاجه ربي هو اللي يمدها. C'est pour ça التعليقات هذوما انا يستفزوني بزاف، ما نريبونديش وما نقراهمش même pas، à part اذا خياتي ولا في الدار يقولوا لي شوفي هذه واش قالت، نشوف نقول c'est vraiment triste. تشوف انسان هكذا في les réseaux sociaux مخبي مور l'écran يسب فيك par exemple ولا يشتم فيك بالفاظ بذيئه، دخلي عنده ال profil تلقاه انسان عنده 60 سنه ولا انسانه عندها يعني كبيره واعيه تسب فيك هكا وخلاص. Bien sûr انا ضد le bad buzz، déjà قلتها لك، ما نحبش هذوك اللي يديروا ال buzz في sur Instagram ولا ترفد التليفون هكذا باش تكلاشي une personne اللي ما دارت لها والو، ولا des fois يكونوا متفاهمين. Déjà شفناهم شحال من خطره يكونوا متفاهمين، يقول لك on va créer هكا un truc entre nous ونديروا le buzz. La vie privée هي خاصه بك، هذه حياتك الشخصيه. انا علاش نشاركها مع الناس؟ علاش نشارك مع الناس واش ناكل اليوم؟ ولا est-ce que انا يعني نشارك الناس حياتي العاطفيه ولا même حياتي العمليه ولا même حياتي الفنيه؟ يعني راني نخدم، راني عايشه حياتي، يعني je suis pas obligée باش نشارك حياتي مع الناس، à part حاجه اللي تكون تفرح ولا حاجه اللي على بالك باللي الناس راحين يعني يدعموك فيها، bien sûr نشاركها، mais حاجه شخصيه ما نحبش نشاركها مع الناس. Premièrement نبدا ب les abonnés ديالي، نقول لهم merci beaucoup toujours. Toujours معايا، يبعثوا لي des messages شابين، وعائلتي toujours معايا يدعموني، خاصة خياتي نوجه لهم تحية، ماما، بابا et mes sœurs.